السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم واحد الشقة غزالة، شقة رائعة اللي معروضة للبيع دائما في مدينة تالا. فبالنسبة لهاد الشقة هذه كتواجد في عمارة كتوفر على كراج اللي هو sous-sol او المرآب ديال السيارات، وعلى l'ascenseur المصعد، يعني كاين المصعد وكاين الكراج. كتواجد في الطابق الثالث، كتوفر على جوج بيوت وصالون وسط الدار وواحد la terrasse اللي هو كبير. هذا هو وسط الدار، هذه هي الدخلة ديال الدار. المهم دويره زوينة تبارك الله. المساحة ديالها 86 mètres carrés، فيها واحد la terrasse كبير بزاف، فيها douche و toilette معزولين، هذه تواليت وعاد دوش بوحدو. وبالنسبة للثمن اللي كيطلبوا في هذه الشقة هذه 74 مليون وقابل للنقاش. شقه غزاله تبارك الله، عندها واجهتين، واجهه قبليه وواجهه قنيطريه، مضويه تبارك الله ومصلوحه. الناس اللي عجباتهم يتواصلوا معنا ان شاء الله في هذا الرقم اللي كاين اسفل الفيديو، ان شاء الله وما يكون غير الخير. ها انتم فيها واحد la terrasse كبير تبارك الله، كنخرجوا ليه من هذا البيت هذا. ها انتم هو هذا راه كله مداير بالالومنيوم، صايباتو مول الدار بالالومنيوم، داير كله بالالومنيوم. يعني جليسه اخرى عندكم هنايا في هاد la terrasse هذا. يلا شكرا لكم بزاف على المشاهده، اللي عجباتو يتواصل معنا. خليتكم على خير الى فيديو قادم ان شاء الله.